اقسم بالله كان بيضحك علينا. والله احنا كنا بندفعها بالغالي، وهي ب10 جنيه تجيبي 3 كيلو من الجزر اللي انتوا شايفينه ده. يلا بينا، عندنا كيلو جزر هنغسله. طبعا الكيلو بكام؟ ب3 جنيه ونص. زي ما انتوا شايفين قطعناه وقشرناه، وهنحطه في الكبة كده وهنضربه كويس جدا. زي ما انتوا شايفين، عايزة تبشريه براحتك خالص، بس طبعا البشر هيبقى لا، مش ما عجبنيش موضوع البشر. انا ضربتها في الكبه عشان تبقى ناعمه ومفرومه زي ما انتوا شايفين كده. يلا بينا نحطها في الحله بتاعتنا او في الجريل، وهنحط عليه طبعا ده كيلو جزر، هنحط عليه كوبايتين سكر، نص كيلو سكر ونص كوبايه ميه زي ما انتوا شايفين، ونرفعها على النار لحد ما تشرب كل الميه والسوائل بتاعتها، ونسيبها كده على نار هاديه. خلاص كده، يلا بينا بقى. عندنا معلقتين 3 معالق نشا على شويه ميه، ربع كوبايه ميه، ونقلبهم ونسيبهم على جنب لحد ما نشوف بقى الله اتشربت الميه اهي. هننزل بالنشا بتاعنا، وننزل بمعلقه ملح ليمون، و3 معالق جيلاتين بودر. كل الكلام ده من عند العطار يا جماعه. هنقلب كل الكلام الجميل ده وهنرفعها على النار. بس اهم مكون بقى الجيلي مشمش، ده اللي هيقلب بقى الوصفه من جزر وطعم جزر لطعم قمر الدين بتاع رمضان. يا جماعه كنا بنشتري اللفه، دلوقتي بشتري اللفه ب100 جنيه. والله حرام. احنا يعني في وقت صعب، في كام لفه هتستخدميها في رمضان؟ لا، بكيلو جزر هتعملي 3 4 لفات. وهتشوفوا حالا. هنرفعها على النار بعد ما ضربناها في الكبه كويس جدا، او اضربيها في الخلاط احسن من الهاند بلندر ب100 مره. خلاص، ونرفعها على النار لحد ما السوائل كلها تتشرب، وبعدين هنفردها في صينيه. بس الصينيه دي بقى حطيت تحتيها ورقه، عندك ورقه ستريتش رول براحتك، عندك ورق التلاجة اللي هو الكيس بتاع التلاجة، بس دهنيه الاول زيت وانزلي بقى بالخليط بتاعنا. يعني احنا دلوقتي جبنا الايه، جبنا الاستريتش راب بتاعك اللي هو الكيس التلاجة، وبعدين حطينا عليه الزيت، وبعدين نزلنا بالخليط جري حطيناه في التلاجة عشان يجمد زي ما انتوا شايفين، او حطيه على الرخامة بتاعتك لمدة يومين. لا، انا حطيته بقى في التلاجة، ما خدش نص ساعة. والله كل النتيجة دي في نص ساعة زي ما انتوا شايفين. ما لحقتش تجمد اهي. بصوا طلعتها والنتيجة كانت ابهار يا جماعة. والله العظيم قنبلة قنبلة. يلا وفريها بقى. الوصفة دي اللي عملها حنان جمعة، الشيف حنان جمعة والأستاذة أمال السيد. بجد شكرا ليكم على الوصفة الهدية اللي انتوا هديتوها لنا في رمضان. بجد مش قادرة أقول لكم بجد شكرا. الله يا جماعة، الوصفة ناجحة 1000000%. يلا احفظيها بقى عندك وانشريها لأصحابك، وخليها حسنة جارية كده. الحسنة تعم زي ما احنا عارفين. زي ما انتوا شايفين كده، هنقطعها بقى قطع صغيرة ونحطها بقى عشان اقدر احطها في علبة واحطها في التلاجة. طبعا بنتي قالت لي لا انا عايزة كاندي يا ماما. قلت لها بس كده عينيا يا حبيبتي. رحت جايبة حبة وقطعتهم بالمقص، وحطيت عليهم شوية سكر زي ما انتوا شايفين. لو عجبكم الفيديو لايك واشتراك في القناة.